لقيت لي سكران وهو سكران بس والله يفهم. قلت له السلام عليكم. قال عليك السلام يا مطوع. قلت اسال الله ان يسعدك. قال امين. قلت اسال الله ان يزوجك. قال امين يا مطوع. قلت واحده تشبه لي نظر فيا قال والله يجي منك. قلت الله يكفيني شرك. صراحة يعني أنا أخذت أسبوع قدام المراية أطالع في نفسي أقول والله دول الناس اللي يفهموا. بالله كيف شوف العيون كيف مكحلة والزواجب مرسومة رسمة يعني. والله ترى في كثير مبرزين عندي يعني. قبل 3 أسابيع دقت علي واحدة ألو الشيخ نايف. طبعا طالع من صلاة العشاء بالإمام فل الحمد لله. الشيخ نايف. قلت نعم يا أختي. قالت والله أحبك في الله. قلت جزاك الله خير. قالت يا شيخ والله أحبك من قلبي. قلت والله شكلك تكون تسمعين صوت القطار. قالت يا شيخ مشاعري وأحاسيسي ما أقدر أخفيها. قلت عندك كلام غير ولا بقفل؟ قال معليش يا شيخ نايف. طلع ولد بيخربني. لو طول دقيقتين شاحله. انتبه تتخرفن انتبه. والله العظيم فعلا مره طالع من محاضره الله المستعان وجاني واحد اقسم بالله العظيم اقسم بالله يوسف بحر فين؟ يوسف بحر جايبينه يمين بالله يوسف حلو قدامه. طلع لي قال لي يا شيخ ما حكم الخرفنه في الاسلام؟ الخرفنه ابو معاذ ما تعرف الخرفنه؟ الخرفنه هذا ولد شاكوش يمسك له واحد بديوي تو جاي من الديره ياخذ رقمه ويتصل عليه يسوي انه ولد انه بنت يقعد يسحب ولين ما يشحن له جوال. فهذا الخرفنه. الشيخ عبد الله ابو نعمه قال لي محاضره مره سالك قال اقول لك ما بحش نفسي حشني الله يسعدكم. فقال لي ايش حكم الخرفنه بالاسلام؟ ايش حكمها يا شباب؟ ايش حكمها؟ حكمها حرام وإشاعة للفاحشة. انت لما تمسك واحد شاب في ريعان الشباب وتقعد تسحب فيه وهو ذاك خاش جو ايش لابسه؟ وانت لابسه احمر وتقعد تضحك عليه وانت وجهك استغفر الله العظيم زي الركبه كمان. وهذاك الثور الشهوه عنده والفاحشه بيفكر ايش؟ بيصلي ركعتين ولا بيلبس احرام ويقول لبيك اللهم عمره؟ على طول بيفكر زنا ولا لواط ولا مشاوير. فكله في ميزان سيئاتك نسال الله السلامه والعافيه. فانتبه. ثاني شيء لن تزول قدم عبد يوم القيامه حتى يسال عن كم؟ عن 4 وذكر منها النبي صلى الله عليه وسلم ماله من اين اكتسبه وفيما